السلام عليكم. إذا وصلنا l'exercice numéro 6. D'accord. Exercice numéro 6, vidéo numéro 6. Voilà. إذا أشنو عندنا؟ إذا حنا نفتحوا الأوتوكاد. Voilà la première fenêtre. نمشيو نختاروا ACAD ISO DWT, le gabarit. D'accord, je désactive la grille. Désactiver la grille. D'accord, très bien. إذا هنا نرجعوا لو ديسان ديالنا. اشنو عندنا هنا؟ عندنا هاد لو سيركل صغير R8. مزيان. نمشيو للسيركل، choisir cercle. On clique comme ça et on tire. إذا قال لي هنا سبيسيفي لو غايون غندير 8 اونتري. اذا دابا هو عندنا ان سيركل ار 8 ما كيبانش مزيان صغير. اذا جاغروندي نكبر باش بالكالي د لا سوغي كنجيب لو كورسور نقربوا للديسان ديالي وكنبقى ندور هاد لو كالي كندور لو كالي كيكبر تري بيان لافيشاج. دابا لاحظوا بان فيه هاد لي سيغمون داكور بحال كوم ان بوليغون. نقدر هذا هي كيستيون دافيشاج كيستيون دافيشاج. اذا هنا لان درتو صغير وزوميت كيعطيني هاد لي بوليغون. اذا نقدر عاوتاني جو لي فاس نمسحو ونعاود سيبريمي ونعاود تاني ندير السيركل هاو كوم سا ار 8. دابا مابقاوش هادوك لي بوليغون داكوغ. اذا لا كيستيون دافيشاج كيستيون ديشيل داكوغ. إذا هنا عندي ان سيركل دو رايون 8 مزيان. عندي ان اوتر سيركل كواكسيال مع دو سيركل ار 15. إذا غادي نجي لهنا ار 15 سيركل لو ميم سونتر 15 ها هي نكتب 15 اونتري تري بيان. هنايا اشنو عندي هنا؟ عندي هنا واحد لو سيركل بعيد بشحال ار 8 بعيد 80. اذا غنجي ندير واحد لو تري واحد لا لين نجي هنا من السونتر اون لين اوريزونتال باش نرسم اون لين اوريزونتال غندير اورتو كوم سا باش نبقى نرسم فقط دي لين اوريزونتال اي دي ليني فيرتيكال. جو تير كوم سا وغندير نكتب لا لين. هاو قال لي سبيسيفي لو بوين سويفون. ها هي لو بوين سويفون. جو تير كوم سا ونكتب 80 ندير اونتري ايشاب. اذا هنا هو دابا انا رسمت واحد لو سيغمون شحال فيه 80. الا بغيت كاع نتاكد نمشي لهاد الكوطاسيون كوم سا نختار من هنا ومن هنا ونشوف واش 80. اذا ها هي 80 داكوغ في لافيشاج. اذا سي بيان ايشاب. غنرجع لهنا للديسان غنرسم ار 8 ان سيركل ار 8. ها هو سيركل ار 8. نجي لهنا ليكستريميتي جو تير جو ار 8 جيكري 8 اونتري تري بيان مزيان. لاحظوا بان هنا غنمشيو لهنايا. اذا هادي خدمت بها نقدر صافي هذا كاع ندير هاد لو تري خدمت به نقدر نحيدو هنا سيبريمي جو لو سيليكسيون ندير سيبريمي مزيان. اذا هاد لي سيركل بيناتهم شحال بيناتهم واحد المسافه ديال 80. اشنو عندي هنا عاوتاني واحد لو سيركل كيفاش داير جاي من هنا من هاد كنلاحظوا بواحد لو تري باردون واحد لو تري اي لي طونجون من هنا طونجون وهنايا من السونتر. il appartient au centre il passe par le centre ومن هنا طونجون. اذا كيفاش غندير باش ناخذ هاد لا طونجونت هادي؟ لا طونجونت غنمشي لهنا غنجي لهنا ندير اكروشاج او زوبجي. نقدر نديزاكتيفي هادشي كامل نديزاكتيفي هاد لي زوبسيون كاملين ونخلي فقط طونجون. هادي ستين تكنيك. هاي انترسيكسيون نخلي ديزاكتيفيت كلشي وخليت هاد الطونجونت هاي نكليكي عليها جو لاكتيف. يعني شنو غيبقى يعطيني؟ نمشي لهنا ليني وغنجي لهنا غنقرب كيعطيني الطونجونت. واش بغيتي تاخذ لا طونجونت؟ مثلا انا بغيت ناخذ لا طونجونت من هنا اون ليني طونجونت من هنا انا نكليكي عليها ها اي جو تير ها واخدا لا طونجونت شتي. ولكن هنا بغيت لو سونتر هنا عاوتاني غيعطيني لا طونجونت هنايا. لاحظ بان كيعطيني ديك العلامه ديال الطونجونت بالخضر. ولكن انا بغيت السونتر. اذا غنرجع نخلي هذا ما نخرجش من لا لين هاد لا فونكسيون ما نكملهاش ما نخرجش منها. نرجع عاوتاني لهاد اكروشاج
pardon, accrochage, activer les paramètres, on le milieu, activer le milieu, le centre, extrémité, ولكن انا بغيت السنتر حيت انا بغيت نخدم بالسنتر، انا نخليها غير السنتر مثلا فقط، نخليها غير السنتر. داكوغ، اذا نخلي السنتر والطونجونت، نعاود. اذا هنا هاي طونجونت، طونجونت اي لو سنتر، هاي طونجونت اي السنتر. اذا هنا كوم سا نجي لهنا شنو هنا كيعطيني الطونجون، خصني كيعطيني السنتر، هنا لو سنتر نشوف واش غيعطيني الطونجونت. اورتو نحيد نديزاكتيفي اورتو، ها هو كيعطيني الطونجونت، يعني جوج ديال لي فونكسيون هما اللي اكتيفي. السنتر انا خديت من السنتر او الطونجونت، ها هي اي جو كليك اي جو مي ايشاب. اذا ها هو من هنا الطونجون، من هنا للسنتر. ونرجع لهاد اكروشاج اوز اوبجي وناكتيفي هذوك لي فونكسيون اللي كنخدم بهم. كنخدم باكستريميتي، ميليو، سنتر خلي السنتر، انترسيكسيون خليها، تقاطع، طونجونت ما كنخدمش بها بزاف نديزاكتيفيها، بروش باراليل هادشي ما كنخدمش به بزاف. اذا هادو هما اللي كنخدم بهم بزاف، وإلا احتاجيتهم من بعد إلا احتاجيت شي اون فونكسيون غنرجع ناكتيفيها. ولكن ما ناكتيفيش كلشي، لان ملي كناكتيفي كلشي كيبقى يعطيني بزاف ديال هادوك لي بوزيسيون، كيعطيني هاد لي بوزيسيون هادو، وما اوكي سا ديرونج اي سا ديرونج. داكور، سا انكومبر لو ديسين. اذا ندير هنا اشاب، نخرج من هاد لا فونكسيون. داكور، اذا هنا شنو عندنا عاوتاني؟ لا طونجونت، نرجعو للديسين ديالنا. عندي هنا واحد لو راكور ما بين، ها هو راكور ار 15 ما بين هاد لو سيركل مع هاد لا لين. غنجي لهنا غندير هاد لو راكور، نمشي للراكور، ها هو كاين عندي هادي فيها شونفريناج وفيها راكور وفيها فيزيوني. اذا غنمشي للراكور نسيليكسيونيها. اشنو قال لي؟ سيليكسيوني لو بروميي اوبجي. واخا نختار هنا البروميي اوبجي لو دوزيام اوبجي ما غيعطينيش راكور لان لا فالور زيرو. اذا اول حاجه خاصني نكليكي على غايون هنايا باش نبدل لا فالور. انا نكليكي على غايون، لاحظوا بان لا فالور اللي كانت زيرو باغ ديفو، اذا خاصني نبدلها. ندخل، ها هو كيقول لي سبيسيفي لو غايون دي راكور، غندخل نكتب 15 اونطري. اذا ها هو دابا تبدلات لا فالور. كيقول لي سيليكسيوني لو بروميي اوبجي، ها هو لو بروميي اوبجي، ها هو لو دوزيام اوبجي. تري بيان، ها هو دابا دار ليا راكور مزيان. كنلاحظوا بان عندي هاد لو مورسو هذا، عندي هاد لو مورسو بوانتيي، هاد لو مورسو اون بوانتيي. اذا بغيت نرسمو نرجع عاوتاني. لاحظوا بان مشى ليا هاد لا سويت هادي، هاد ليكستريميتي. نقدر ندير برولونجي، ندير واحد الخط يدوز من السونتر لان بغيت يوصل فقط للسونتر. لاحظوا بان هنا فقط للسونتر. اذا غنجي لهنا، نجي لهنا كوم سا، وغندير واحد لو تري من السونتر غير كوم سا. لان هاد برولونجي كتبغي دائما واحد، هاد لا فونكسيون برولونجي اللي كطول كتبغي دائما واحد الحاجز، اون ليميت، يعني جو برولونج جيسكا اون ليميت. اذا انا نشوف نجرب هنا. اذا غنمشي لبرولونجي اونطري في الفراغ، ها هي، ونكليك على هذا باش يطول. لاحظوا بانه طوال تزاد، عاوتاني زاد، ها هو تزاد، وإلا كليكيت عليه عاوتاني تزاد جيسكا لا ديرنيير ليميت. اذا هنا انا محتاج فقط هاد لا ليميت، صافي مزيان. دابا هادي جو لا سيبريمي لان ما بقيتش محتاجها. داكوغ، نحيد هاد ندير اجيستي من هنا، نخليها من بعد تنكمل هاد لو كوتي، هاد لا بارتي انفيريور، عاد نرجع ندير هذا بوانتيي مزيان. اذا هنا شنو عندي عاوتاني؟ عندي هنا واحد لا لين اوريزونتال من هنا. اذا كيفاش غندير؟ غنجي لهنا ليني، داكوغ، ونجي لهاد هنا كوم سا اوريزونتال فيرتيكالمون، هاهي اورتو. ندير واحد لا لين فيرتيكال باش نلقى هاد نقطه التقاطع هادي. من بعد عاوتاني نجي لهنا ليني، ننطلق من هاد نقطه التقاطع، انترسيكسيون والتقاطع والانترسيكسيون، ويجي تير ونجر كوم سا. داكوغ، هادي من بعد مبقاتش خدامه ليا لان سي دو باساج فقط باش نلقى داك التقاطع. من بعد بقى ليا اجيستي هنايا، ها هي اجيستي. نحيد هاد لي كوتي هادو، اجيستي. غنجي لهنا اجيستي اونطري في الفراغ، داكوغ، اي جو في اجيستي مزيان.
échappe. Enregistrer. نمشي هنا enregistrer. ها هو عطاني هنايا هاد نمشي للبيرو، جو كليك سيغ بيرو، نمشي لهنايا ديسان اوتوكاد، نمشي لهنا نكتب اكزرسيس 6. ها هو اكزرسيس 6 ونخلي هذيك دي دبليو جي. اكزرسيس 6 وهنايا ندير 2010 اونغيستري. مزيان. اشنو باقي عاوتاني عندي هنا واحد لو غاكور ديال ار 15 عاوتاني. هاي ار 15 نمشي نشوف هنا، غنمشي للغاكور. ها هو غاكور لاحظوا. خاصني نشوف لا فالور، نكليك على لا فالور ار ونشوف واش كاين. ها هي 15 باقي مسجله، اذا بلا ما نبدل لا فالور. اذا عاوتاني نمشي لهنا غاكور وهنا نختار بروميير اوبجي دوزيام اوبجي. ها هو عطاني غاكور بيناتهم. مزيان ار 15. كنلاحظ بان هذا لو مورسو ما كاينش، اذا نحيدو باجيستي. نمشي لاجيستي، ها هي اونطري في الفراغ، نحيد هذا لو مورسو ما عندي ما كاينش. كوا دوطخ كاين عندي عاوتاني هذا لو مورسو ما كاينش، ها هو، اذا نحيد حتى هو. كاين هذا لو مورسو وكاين هذا لو مورسو. داكور مزيان. ايشاب كاين عندي هنايا، كاين عندي هنا هذا بغيت نحولو هذا بغيت نحولو يكون بوانتيي اون بوانتيي. اذا شنو غندير؟ الا درت بوانتيي هذا غيتبدل كامل. نشوف هنا سيبريمي باش نعرف واش كاين. لا، اذا ايشاب انولي. اذا خاصني نعزل هذا فقط، ما يكونش هاد لا لين كامله، خاصني نعزل هذا فقط. اذا كيسكو جو في فيغ، نشوف هاد اجيستي واش تخدم باش نحيدو كاع. نحيدو هذا اجيستي اونطري. الى حيدت هاد لو مورسو وي تري بيان. ها هي اجيستي صافي، حيدت هاد لو مورسو ونعاود تاني نطراسيه بوحدو باش يكون ان سول اليمون ايزولي دي زوطخ اليمون. نمشيو للسونتر، ها هو السونتر، نمشي لهنا. ها هو التقاطع هذا صافي ايشاب. مزيان. اذا دابا ها هو هاد لو مورسو الي انديبوندون، يعني هو اللي غنحولو لبوانتيي. اذا شنو غندير؟ نمشي نقلب على ديك بوانتيي هنا، بروبريتي ديليني، نمشي لهنايا كوم سا اوتر. هنا ما عنديش بوانتيي. شارجي، غنشوف هاد لو بروميي انتيرومبي. اوكي. هنا جو كليك عاوتاني نكليك عليه باش نشارجيه. اوكي. نشوف هنا واش دخل في لي نسيليكسيوني. هنا غنلقاه دخل في لي بروبريتي. ها هو تزاد في لي بروبريتي. ايشاب، نسيليكسيوني هاد لا لين، نمشي لهنا وندير بروبريتي. اذا على حساب لي شيل زانا بانه خاصنا نقلبوا على شي واحد يكون يكون لي شيل ديالو صغير، ما يعطيناش هاد لي مورسو كبار. لاحظوا بان هاد لا لونغور كامله يلا عطاتنا جوج ديال لي مورسو في هاد البوانتي. نمشي نقلب على ان اوتر يكون لي شيل ديالو صغير. عاوتاني نمشي هنا بروبريتي اوتر، شارجي، نقلبوا على شي واحد اخر وربما يخدم لينا. اذا هنا بوانتيي، نشوفوا هذا. اوكي. هو هذا كاشي 2. اوكي. جو سيليكسيون ونمشي نقلب عليه هنا، نمشي كاشي 2. تري بيان. هاد كاشي 2 خدم لينا مزيان. هاد كاشي 2 خدم مزيان. تري بيان. اونغيستري. هنا دابا صافي، دابا ساليت لو ديسان ديالي. اشنو باقي ليا؟ باقي ليا الكوطاسيون. غنمشيو نديرو الكوطاسيون هنايا. لينيير. داكور لينيير. اذا من هنا لهنا، من هنا نديرها افيك اون كولور ديفيرونت. كنفضل باش تبان لينا العمليه. اذا افيك اون كولور ديفيرونت، مثلا هنا نديرو الخضر. داكور. اذا هنا كوم سا. عندي من هنا من هذا السونتر لهذا السونتر عندي 80، خاصها تكون تري بيان مزيانه. عندي هنا ار لي غايون دابا ار غايون. هنا عندي ار 15. لاحظوا الا بغيت نحيد هادي خاصني نحيد هادي حتى من بعد نحيد هاد لي مورسو. هاد المورسو ما بغيتوش يوصل هاد السونتر، هاد الكوطاسيون هاد لو مورسو ما بغيتوش يوصل للسونتر. اذا كاينه اون تكنيك راه ديما كنشرحوها، شرحتها في لي فيديو بريسيدون. من بعد عاوتاني نمشيو لغايون، نمشيو لهذا، خليها حتى من بعد نحيدوها. عندي عاوتاني هنا ار كوم سا ار 8.
ولي راكور. من بعد عندي لي راكور كوم سا، ها هو راكور هنا كوم سا. من بعد عندي عاوتاني راكور هنا، ها هي غاية. عندي ان راكور ايسي، شحال فيه؟ ها هو فيه 15. تري بيان تري بيان اونغوجيستري. نمشي باش نحيد هاد لو مورسو هذا، باش نحيد هاد لابارتي اجيستي. نمشي لانوتاسيون، كوتاسيون، ها هي الكوتاسيون. جو كليك سير كوتاسيون، نمشي لهنا جيري لي ستيل دو كوت، خليها في ايزو 25، موديفيي داكور، اجيستي. ها اجيستي ها هي. وكنحيد هاد تراسي، كنحيد تراسي ليني دو كوت اونتر لين داتاش، اونتر لين داتاش هنا. اوكي ندير اوكي اوكي فيرمي. ها هي تحيدت. لاحظوا بان تبدلات هذيك لا فاسون دو كوتي لي غايون. مزيان. دابا كملنا الديسان، ولكن باقي واحد لابارتي غنزيدوها فهاد لو كور، فهاد لا فيديو. جو في ليكسبليكي بويسك هاد لو ديسان إلي تري سامبل. غنشوفوا هاد القضيه ديال ايبيسور دو ليني، كيفاش كنديرو نبدلو ليبيسور دو ليني. لاحظوا بان هنا عندي هاد ليبيسور ديال لي لين، هاد ليبيسور كبيره ماشي عاديه، ماشي بحال ديال الكوتاسيون. اذا هنا يعني ممكن في اوتوكاد انني هاد ليبيسور دو لين نكبرها ونصغرها كما بغيت. اذا فين كاينه ليبيسور دو لين؟ كاينه هنا، ها هي بروبريتي، ها هي ايبيسور دو لين. هي شتيها عطاتني هنا هاد لا بيل دانفورماسيون ايبيسور. اذا هنا لي لين عندي، لاحظوا بان دو كالك 005 009 013 015 الى غير ذلك، 030 040 37 الى غير ذلك. هنا تقدر تكبر وتصغر في ليبيسور دو لين كما بغيتي. اذا باش نبدل ليبيسور دو لين شنو كندير؟ كنختار هذيك لا لين اللي بغيت نبدلها ليبيسور، مثلا هادي بغيت هاد لا لين نبدلها ليبيسور. اذا كنختارها بحال هكا، وكنمشي لبروبريتي وكنجي لهنا وكنختار، كنكتب، كنختار وحده، كنكليكي على وحدها. مثلا انا بغيت 030 نكليكي عليها بحال هكا صافي. ايشاب صافي. دابا هادي راه ليبيسور ديالها 030. باش غنعرف؟ ها لاحظوا، ها هي شتيها، ها هي طلعت هنا 030. وإلا كليكيت على شي وحده اخرى، الا سي جو سيليكسيون اون اوتر لين غطلع لي ليبيسور ديالها. مثلا هادي غنلقاوها باقيه في دو كالك، ها باقيه في الاصليه. ها هي شتيها دو كالك، يعني ديال الكالك، ديال هاد الكالك. ولكن واحد السؤال، علاش واخا هادي درنا ليها 030 ما بانتش يعني عريضه، ما بانتش لارج، ايبيسور لارج ما بانتش؟ علاش؟ بحال كتبان لينا لحد الان كتبان لينا بحال هادي. اذا هاد القضيه هادي راه شحال من واحد كيبدل ليبيسور دو لين وما كيبانش ليه لو شونجمون، وكيبغي حماق ما كيفهمش علاش واخا بدلنا ليها لا فالور ديالها ما بانتش، ما كتظهرش لينا سيغ لو ديسان. اذا لو سكري فين كاين في هاد القضيه ديال اكتيفاسيون دو ليبيسور دو لين او بيان ديزاكتيفاسيون ديال ليبيسور دو لين. اذا هنا كاينه افيشي او ماسكي. ها هي لاحظوا بان في هاد لا بيل دانفورماسيون افيشي او ماسكي ليبيسور دو لين. الا كانت بيضاء بحال هكا راه ديزاكتيفي، راه واخا تبقى ما تبدل في ليبيسور دو لين راه غتبقى فقط هاد ليبيسور اللي كاينه. اذا الا بغينا ليبيسور دو لين تبان خاصنا جو دوا اكتيفي ليبيسور. لاحظوا بان دابا كاين فرق، هادي فيها 030 وهادي دو كالك. لاحظوا بان هنا كاين فرق، ها هي بانت. ها الا سي جو ديزاكتيف غتحيد هذيك ليبيسور دو نهاية. اكتيفي ديزاكتيفي، ها اكتيفي ليبيسور دو لين، ديزاكتيفي ليبيسور دو لين. داكور. اذا هنا جاكتيف ليبيسور دو لين. هنا واحد الملاحظه، دابا هاد لي فونكسيون منين كنجبدوهم؟ لان نقدر انت مثلا في لافيشاج عندك في هاد لا فونيتر ديال اوتوكاد ما تلقاش هاد ايبيسور دو لين، ما تلقاهاش. اذا منين غتجبدها؟ لان تقدر تمشي ما تلقاهاش، لان هنا ما كاينش لي فونكسيون كاملين، كاين غير داكشي اللي بغينا نخدمو به، اللي محتاجينو كنأكتيفي، اللي ما محتاجينوش ما كنأكتيفيوش، ما كيكونش لافيشاج ديالو الا ما بغيناش. باش ما نعمروش هاد لابار كاين هنا، غنمشيو لهنايا فوالا، ها هو لو موني، هذا هو لو موني. جو كليك سيغ لو موني، شوفوا شحال ديال لي فونكسيون هادو اللي عليهم هاد في، هاد العلامه ديال في ولا اوكي راه ils sont affichés. هادو اللي ما عندهمش هاد العلامه، اللي ما عندهمش علامه راه ils ne sont pas affichés. داكور. اذا من هنا كنجبدوا هاد لي فونكسيون من هاد لابار دو موني من هنا. اذا هنا لاحظوا الى حيدت هادي، لا سي جو ديزاكتيف دابا هنا ايبيسور دو لين الي افيشي هاد لا فونكسيون. الا حيدتها كليكيت عليها بحال هكا ما غتبانش. شتيها ها هي اختفت مابقاتش. ها انتم لاحظوا جو لاكتيف، j'active l'affichage ديالها، جو ديزاكتيف l'affichage, j'active l'affichage, جو ديزاكتيف l'affichage.
هي لافيشاج ماشي كنأكتيفي لا فونكسيون، فقط لافيشاج ديالها. يعني شي واحد مثلا هنا في لا فونيتر ما عندوش، بدا كيقلب على ايبيسور دو لين ما لقاهاش، اشنو غايدير؟ يمشي لهنا الموني داكوغ ويكليكي عليها، ها هي ايبيسور دو لين ويكليكي عليها، وهنا راه كاين بزاف ديال لي زوطخ فونكسيون داكوغ. اذا وبالتالي اذا هنا جي افيشي لا فونكسيون ايبيسور دو لين، جي شونجي ليبيسور دو لين ديال هاد لا لين. ولا بغيت نبدل ديال الديسان كامل كنختار هادو كاملين، كنختارهم، ما نختارش لا كوطاسيون لان حتى هي راه غتبدل ليها لا فونكسيون ليبيسور ديالها. اذا نختار فقط ديال لو ديسان وغنجي لهنا ويجي كليك ونختار هنا مثلا 0.30. ها شوفوا الا اختاريت شي وحده غليظه، شتي كيفاش 0.90 0.80. لاحظوا شتي كيفاش كتبدل. ها من هنا كيبان ليا لو شونجمون. شوفوا لاحظوا ها لاحظ لو شونجمون، شتي لو شونجمون شتي. اذا هنا غنمشي انا غير فقط ل 0.30 هادي مزيانه 0.30، جو كليك سيغ 0.30 صافي ايشاب. عاود تبدل ليا ليبيسور دو لين اي جو مي انغوجيستري. اذا هنا ايشاب. اذا وبالتالي غنكون ساليت كملت لو ديسان ديالي. وصلنا للنهايه ديال هاد لا فيديو. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وإلى اللقاء في فيديو قادم إن شاء الله.